السلام عليكم خوتي خواتاتي عشاق اثاث ثقه، كما عودناكم دائما بالجديد. بعد ما شفتوا الارابيكس اللي كان الاول، هذا الثاني اللي خرج بحله جديدة خدمناه في ال cinq places، حاجة من نوع رافع خوتنا. بعد ما شفتوه خدمنا فيه في ال trois places وال une place، une place اللي خرجت تاع les accoudoirs، une place تاعو اللي خرجت ب les accoudoirs، حاجة من نوع الرفيع خاوتنا، حاجة الله يبارك مختوم كاع bois hêtre. شوفوا خاوتنا فيه ال matelas تاعو بال D 30، الشورى تاعو بزاف شابه خاوتنا، les jetés تاعو مخدومين ب la ouate، حاجة شابه الله يبارك. هاي لكم خاوتنا l'encadrement تاعو كاع bois hêtre. هذا الارابيكس اللي يقول لكم بحله جديدة خدمنا منه في 5 places، درنا له table basse، زدنا له deux poufs. خاوتنا ان شاء الله يكون هذا الارابيكس في الحلة الجديدة يكون نال الاعجاب خاوتنا، والسعر تاعو درناه ب 17 و500 بالنقل والتركيب حتى باب الدار ان شاء الله. خاوتنا اي حاجة تحبوا تستفسروا عليها راسلونا في الخاص تاعنا، وحنا ان شاء الله نكونوا عند حسن الظن تاعكم. خاوتنا واش نقول لكم؟ نقول لكم ان شاء الله يكون هذا نال الاعجاب، ونقول لكم بعد الكلام كاين السلام.